السلام عليكم، مرحبا بكم في أول حصة من le chapitre ديال le marché. Donc, quand on entend le mot marché, on pense souvent à un lieu où on achète et vend des produits. Donc ملي كنسمعو الكلمة ديال le marché، automatiquement كيمشي عقلنا للسوق ديالنا، يعني سواء hebdomadaire، يعني السوق الأسبوعي، ولا les marchés. Mais en économie, le marché a une définition plus large. Donc, découvrons-la ensemble. Un marché, une plateforme ولا une infrastructure، يعني هو واحد، يقدر يكون واحد هو بنية تحتية، يعني هو واحد ال plateforme، واحد ملتقى. هاد البنية التحتية أو هاد الملتقى هذا soit matériel soit numérique، بمعنى يقدر يكون يعني matériel، يعني مادي كنشوفوه بعينينا وكنحضرو فيه يعني بالأجساد ديالنا، أو numérique ولا كنقولو virtuel، أو لا fiction، بمعنى ما مجسدش في يعني ماديا. يعني كنقولو numérique، ça veut dire بحال ملي كنهضرو على امازون ولا eBay ولا جوميا. Donc هادو كنسميهم هادو des marchés اللي هما virtuels، des marchés numériques qui permet l'interaction. اذا شنو هو l'objectif او العمل الرئيسي ديال هاد le marché؟ علاش كنسميو marché؟ L'interaction entre l'offre et la demande. اذا كيسمح لنا انه كيلاقي ما بين الطلب والعرض ديال d'un bien ou d'un service، ديال شي produit، شي منتوج، ولا ديال service. ملي كنهضرو على service، كنهضرو على مثلا الحلاقة، كوافور، كنهضرو على مثلا le transport، dans le but d'échanger à un certain prix. إذا الهدف ديالنا ديال هاد يعني هاد l'interaction هو اننا نقدو نحددو واحد الثمن اللي به اللي هو la contrepartie ديال داك le produit او ديال داك ال service. ننتقلو les composants ديال le marché. Donc le marché عنده ou repose sur trois grandes composantes. إذا عندنا l'offre. إذا شنو كنقصدو ب l'offre؟ هو العرض، هو داك الكمية ديال واحد ال produit اللي كتكون معروضة sur le marché. Donc c'est la quantité de biens ولا services، سواء produit اللي هو matériel ولا produit اللي كنقولو immatériel، ça veut dire un service que les producteurs sont disposés à mettre sur le marché. إذا l'offre أو العرض هو واحد الكمية ديال واحد ال produit ولا ديال واحد ال service اللي ممكن بالنسبة لداك les producteurs، يعني المصنعين، أنهم أو المنتجين أنهم يوفروه في السوق، أو لا مستعدين أنهم يوفروه في السوق. La demande, c'est la quantité des biens ou services que les consommateurs souhaitent acquérir à un certain prix. إذا la demande هو الطلب، طلب على داك les produits، على داك ال service، ولكن بواحد الثمن. معين، بمعنى اننا غادي نمشي ك consommateur، غنمشي نطلب واحد ال produit، déjà كناخد في عين الاعتبار le prix ديالو. بطبيعة الحال كاين اعتبارات اخرى بحال le salaire بحال، mais عموما انا بالنسبه نتوما le coût عندكم كناخدو le prix ك variable اللي كنقدو به نكونتيفيو، يعني بطبيعة الحال نحددو الكمية ديال la demande مثلا او حتى l'offre. ثم عندنا le prix، الثمن. اذا ملي كيوقع داك ال confrontation entre la demande et l'offre كيعطينا le prix، يعني le prix هو ال résultat ديال داك التلاقي ما بين l'offre et la demande، وهو techniquement يعني هو la valeur d'échange d'un bien ou service sur le marché، يعني هو داك la contrepartie. اذا غنشوفو دابا la fonction de l'offre. Donc قبل ما نشوفو la fonction، يعني la formule ديالها ولا la forme ديالها، نشوفو ما يتعلق بها، هو ان خصنا نشيرو le contexte اللي كنهضرو فيه دابا. يعني ان le contexte اللي كنهضرو فيه هو الا بغينا نقولو le concept ديال les néoclassiques. و les néoclassiques، d'après les néoclassiques، les agents économiques مالهم؟ Soit producteurs، consommateurs، خصوصا في هذه الحاله هذه، sont rationnels. اذا هما les agents économiques هما des ناس يعني عقلانيين كيخدموا la raison. اذا انا كانسان عقلاني كنخدم la raison، فغنقلب على مصلحتي، غنقلب على يعني l'avantage ديالي. اذا على حسب les néoclassiques، هاد les agents économiques ils cherchent à maximiser soit leur satisfaction، بمعنى هذا الخاصة بال consommateur، او لا leur profit اللي خاصة بال producteur. اذا انا ما غاديش نمشي نستهلك الا الى حاولت نوفر اقصى ما يمكن من داك ال bien، يعني مثلا ما نشريش جوج، الى قديت مثلا شفت ال prix مزيان نشري حتى ربعة حتى خمسة اذا كان عجبني داك ال produit. بالنسبه لل producteur، انا مثلا نشوف الوقيته اللي غادي نقدر نربح مزيان بداك ال produit عاد ندخل للسوق. اذا في هذه الحاله هذه باش نعرف او لا باش ملي بغينا نقولوا ندرسو ولا نديتيكتيو le comportement ديال les agents économiques، ف les économistes، donc pour prévoir et analyser le comportement des agents économiques، لان هاد la fonction de l'offre هادي راها دراسه كيفاش كيتصرفوا les producteurs، علاقتهم بالسوق. L'économiste ont recours à la modélisation des faits économiques. شنو كيقصدوا ب la modélisation؟ La modélisation هي التأطير ديال واحد الحدث اقتصادي مثلا او واحد الظاهرة اقتصادية، تأطيرها و la simplification de la réalité. Ça veut dire انني مثلا داك مثلا دابا الا خدينا l'offre، ف l'offre الا جينا نشوفو العوامل اللي كتدخل فيه، يعني باش داك ال producteur يدخل لواحد السوق، عوامل بزاف. كاينه le prix، كاين le coût de production، كاين مثلا l'accès au marché، القدره انه يدخل لذاك ال marché اصلا. اذا كاين عوامل بزاف، mais انا بالنسبه لي في la modélisation كنحاول نعزل دوك les variables، كنحاول نبسط la réalité. بمعنى مثلا انا كندرس l'offre، في هذه الحاله كنهضروا مثلا في هذا le cas هادي كندرس l'offre، كندرس la quantité offerte sur le marché، فغنربطها مثلا غير ب le variable ديال le prix مثلا. صافي، غادي ندرسها غير في علاقتها بال prix، يعني مثلا الا كان ال prix طالع ها شنو غادي يكون la quantité offerte، الا كان ال prix هابط مثلا ديال داك le bien ها شنو غتكون la quantité offerte ديال داك le bien. صافي، يعني هذه هي la modélisation، كنحاول نعطي واحد الصيغه رياضيه. باش نعطي قيمه، واحد la valeur لداك la quantité offerte. دابا انا كنقول مثلا la quantité offerte كتهبط الى طلع الثمن او لا الى هبط الثمن، la quantité offerte كتطلع الى طلع الثمن او لا هبط الثمن، ولكن ما كنعرفش la quantité، ما كنعرفش شحال القيمة نيشان. اذا la modélisation كتسمح لي كذلك باش انني نعطي واحد القيمه، la quantification، نعطي واحد القيمة لداك la quantité offerte. فإلا جينا نهضروا على le modèle de la fonction de l'offre est une relation économique qui décrit la quantité d'un bien ou d'un service que les producteurs sont prêts à l'offrir sur le marché en fonction du prix. إذا ملي كنهضروا على la modélisation ديال la fonction de l'offre، راه كنهضروا على واحد العلاقة ما بين la quantité offerte ديال واحد ال bien، مثلا زيت الزيتون. فانا مثلا عندي الزيتون وكنشوف مثلا ان هذا العام زيت الزيتون الثمن ديالو ما كيغطيش اصلا التكاليف ديال مثلا العصا ديالو، انا باش كنعصرو ما كيغطيش داك التكاليف، les coûts de production. اذا انا ما غاديش ندخل السوق، غادي نخلي الزيتون هكذاك ونبيعو مثلا هكذاك، افضل لي، نربح فيه احسن هكذاك. اذا داك le prix ديال الليتر ما كيمكننيش انا نغطي التكاليف. مثلا بالنسبة les taxis، اذا مشينا les services ديال transport، مثلا طاكسي مثلا، كاين مثلا كاين moyen trajet، كاين long trajet، يعني كاين مسافات طويله، كاين مسافات قصيره، مسافات متوسطه. فانا مثلا كنشوف مثلا داك المسافة المتوسطة ولا المسافة القصيرة ما كتدخليش بزاف، ما كتعطيش بزاف. اذا انا ما غاديش مثلا، بحال دابا كيما كيديروا الطاكسيات، كيسولوا شي واحد كيقول له انا ماشي للموضع الفلانيه، فكيقول له لا، انا ما نمشيش لتماك، لان كيشوف مثلا le trajet قصير ما غاديش يدخل فيه. فمثلا كيهز le trajet طويل باش يقد يدخل فيه، باش يقد يكون ال prix طالع. Donc هذا هو اللي كنقصدو به هنايا la modélisation، كنقصدو به يعني العلاقة ما بين la quantité offerte مع le prix، علاقتها en fonction du prix. وغادي نشوفو هنايا بطبيعة الحال من بعد غادي نشوفو la forme ديال هاد la fonction. En général، la fonction de l'offre بحال la fonction de la demande sont des fonctions اللي هما linéaires ولا affines، يعني عادي بحال شفتو في ال maths. اذا بالنسبة لنا، donc si le producteur، يعني على حسب la théorie néoclassique، ال producteur هو واحد l'agent rationnel، donc غادي يقلب على ال maximisation du profit. Donc اذا donc دائما غادي يقلب على ال maximisation du profit ديالو، يعني غادي يربط داك la quantité offerte مع le prix. Donc plus le prix d'un bien augmente، plus le producteur est incité à produire ou à offrir en grande quantité. إذا بما أن ال prix غيكون طالع، فكذلك ال producteur بما أنه كيقلب على ال maximisation de profit، فغادي يستغل الفرصة وغادي يدخل للسوق وغادي يحاول يصنع أو ينتج أكبر كمية ممكنة بالنسبة ليه. Inversement، si le prix baisse، la quantité offerte diminue. إذا إذا كان شاف داك ال producteur شاف الثمن طايح وما كي يعني ما كيعطيش ربح كبير ولا ما كيغطيش les coûts de production، فما غاديش يدخل للسوق، ما غاديش يعطي شي منتوج في داك السوق. ثم هنايا donc هاد la relation ما بين ال prix و la quantité، c'est une relation croissante. Donc الا بغينا نقولوا واحد corrélation positive، بمعنى الا طلع الثمن كتطلع ال quantité offerte، الا هبط الثمن كتهبط la quantité offerte. Donc هنا نشوفوا هنا la forme ديال هاد la fonction اللي هي ال quantité offerte بحال Y كتساوي A X plus B. Donc Y هنايا هي la quantité offerte égale A اللي هي la pente. حنا عارفين كيفاش نحسبوا la pente، la variation ديال la quantité sur la variation du prix. يعني في هذه الحالة هذه بالضبط هنا بالنسبة لينا، donc la pente هي la variation ديال la quantité، يعني كنشدو واحد ال quantité A ولا B ناقص quantité A على ال prix B ناقص prix A، ولا ال quantité جوج ناقص quantité واحد على ال prix deux ناقص prix un. Donc هكذا كنحسبو la pente بحال ما في الدرس ديال la fonction linéaire. Plus B. B بطبيعة الحال هي داك l'ordonnée اللي كتكون P، يعني le prix في هذه الحالة كيساوي zéro. اذا غادي نشوفوا هنايا واحد l'exemple باش نفهموا هاد la fonction كيفاش كتخدم. اذا هنايا عطاونا واحد la fonction ديال مثلا واحد le marché، sur un marché. Donc la fonction كتعطاكم بحال في les exercices ديال ال maths، كتعطيك la fonction ديال l'offre. هاد الحالة هادي وانا درت هنايا واحد le tableau هنايا، يعني كل مرة عطيت un prix وكيعطيني la quantité offerte. مثلا دابا انا درت جوج، جوج في ربعة هي تمنية، ناقص جوج كتعطيك ستة، تا غادي. Donc quelle est la quantité offerte lorsque P égale 7؟ ساهلة، غنعوض ربعة في سبعة 28، ونحيد منها جوج غتعطيني 26. إذا la quantité offerte في هاد الحالة غتكون 26. Que signifie هاد A اللي هي ربعة كتساوي، اللي كتساوي يعني ربعة؟ شنو كتعني هنايا la pente؟ شنو قلنا بالنسبة للعلاقة ما بين la quantité offerte و le prix؟ كي دايرة؟ C'est une relation croissante. Ça veut dire إلى زاد الثمن كتزاد معاه la quantité. وهذا هو المعنى ديال. فشنو كنقصدو هنايا بأربعة؟ Ça veut dire أن le prix إلا تزاد ب unité وحدة، مثلا le prix ديال واحد ال bien نقولو كيساوي مثلا 2 دراهم، صافي 2 دراهم، وداك ال prix تزاد تزاد تزاد، ولا كيساوي من بعد عام مثلا ولا الثمن ديالو 4 دراهم، يعني تزاد ب unité. داك ال unité شنو هي؟ هي ديك 2 دراهم. الوحدة ديال القياس هنا هي 2 دراهم. هادشي كنقصدو ب unité، الوحدة ديال القياس، unité de mesure. الوحدة ديال القياس ديالنا هي 2 دراهم. اذا غادي تزاد ب2 دراهم العام الجاي مثلا، فال producteur شنو غادي بطبيعة الحال غادي يزيد كذلك la quantité بربعة، يعني إذا كانت ربعة غتولي ثمانية. فهمنا؟ هذا هو المقصد. وهنايا الا بغينا نتاكدوا من هاد la pente واش كيساوي ربعة، غادي نشدو هاد le tableau هذا وغادي ناخدو هنايا مثلا كما قلنا la pente كيساوي la variation ديال la quantité sur la variation ديال ال prix. اذا غنشد 22 ناقص 6. شحال هي 22 ناقص 6؟ هي 16. 6 على 6 ناقص جوج، 6 ناقص جوج هي 4. إذا 16 على 4 هي 4، صافي. إذا هذا هو la pente ديالنا، بمعنى هو داك la sensibilité. دابا هنايا على حسب la fonction de l'offre هي داك ال sensibilité، الحساسية ديال la quantité offerte par rapport le prix. وهي كتشبه، غادي نشوفو من بعد l'élasticité، mais غير l'élasticité راها بال pourcentage، غنشوفوها من بعد في هذا le chapitre هذا. Construire la courbe de l'offre. Donc هنايا كنشد كما قلنا، كنشد هادشي، شديت هاد le tableau، كنشد chaque fois ال prix كنضربو كيعطيني ال quantité. Donc بالنسبه باش نعرفو كيفاش كنمثلو هادي، الا طلبو منا نمثلو la courbe، راه في les ordonnées كيكون عندنا les prix وفي les abscisses كيكون عندنا ال quantité. صافي، كنلاقي جوج مع ستة، ستة مع يعني ندير داكشي تقديريا مع 22، وتا غادي تسعود مع 34، تا غادي موراها كتطلع. فبالنسبه la courbe، غير باش تنتبهوا لواحد القضيه، غتقدروا تلقاوها مثلا في les exercices او تلقاوها في شي، يعني تجيو تقلبوا. فهاد la courbe ديال l'offre ولا حتى ديال la demande راه يقدر يكون droite، يعني يقدر يكون خط مستقيمي، ويقدر يكون على شكل courbe، يعني عوج هكذا. فهمنا؟ تقدر تلقاو جوج الحالات. اذا بهذا غنكونوا سالينا بالنسبه لهاد la partie ديال la fonction de l'offre. اذا غندوزو لاخر حاجه غنشوفوها في هاد la séance، اللي هي la fonction de la demande. اذا la fonction de la demande هنايا بطبيعه الحال كندرسو بها le comportement ديال ال consommateur. اذا كما شفنا بالنسبه les néoclassiques، ان les agents بطبيعه الحال. Sont rationnels, ça veut dire بالنسبة مثلا consommateur cherche à maximiser la satisfaction. Donc إلا كان في هذه الحالة ديال la demande, إلا كان le prix d'un bien baisse, plus le prix d'un bien baisse, شنو كيوقع؟ Le consommateur كيتشجع انه ي consommer اكثر. اذا les consommateurs sont incités à demander ولا consommer en grande quantité. يعني انا مثلا كنمشي للسوق وكنشوف مثلا واحد ال produit الثمن ديالو مزيان مثلا مناسب انني نشري منه 3 4 كيلو، ما نشريش منه غير كيلو ولا جوج، لا، نشري منه حتى 3 حتى 4. L'inversement, si le prix augmente, la quantité demandée diminue. والعكس كيوقع الا كان le prix طالع، la quantité demandée كتنقص. اذا هذه بالنسبه le comportement ديال le consommateur، لان شفنا هذاك la fonction ديال l'offre راه كندرسو بها le comportement ديال ال producteur. Donc هنايا اذا جينا نلاحظو la relation entre يعني ال prix و la demande، راه c'est une relation décroissante، بمعنى كل ما كيطلع الثمن كل ما كتهبط la quantité demandée. هذا هو اللي كنقصدو. يعني بالعكس بالنسبة la fonction de l'offre، كنلقاو العكس، كل ما طلع الثمن كل ما كتطلع كذلك la quantité offerte. Donc بالنسبة la fonction بحال بحال، يعني نفس la forme. نشوف واحد l'exemple هنايا ونحاولو نشرحو كل حاجة هنايا ونجاوبو على الأسئلة. Donc هنايا: calculer la quantité demandée si P égale 20. Donc انا ما درتهاش في الجدول، اذا درنا هنايا حطيناها في la fonction ديالنا، 2 في 20 هي 40، ونحيدها من 120 غتبقى لي 80. اذا la quantité demandée غتكون 80 unités. Que signifie moins 2؟ شنو كنقصدو بهاد moins 2؟ يعني moins 2 راه هي A، يعني A x plus B y. Donc علاش عندنا ناقص جوج هنايا؟ شنو قلنا في la relation بالنسبة entre la quantité demandée و le prix؟ C'est une relation décroissante ولا corrélation négative. وهنا راه حنا déjà ذكرنا ان هذاك اللي كيكون مضروب في P راه هو la pente، و la pente عندها دور اخر اللي هي كتدرس لنا الحساسية ولا العلاقة ما بين ال prix و la quantité demandée. وكما شفنا ان واحد كاينه une corrélation négative، بمعنى ناخدو مثال من le tableau هنايا قدامنا، فكنشوفو ال prix مثلا ناخدو 30 و 40. اذا غناخدو 30 و 40 و 60 و 40 هنايا بالنسبة la quantité، صافي. اذا كيفاش كنحسبو la sensibilité؟ كيفاش كنحسبو هاد la pente؟ هادي راه هي نفس الحساب اللي درناه بالنسبة la fonction de l'offre، هي la variation في la quantité بالنسبة la quantité على la variation ديال ال prix. اذا غادي ندير 40 ناقص 60 مقسومة على 40 ناقص 30. هنا 40 ناقص 60 غتعطيني ناقص 20، و40 ناقص 30 غتعطيني 10، يعني ناقص 20 على 10 هي ناقص 2، صافي. وغادي نقدر نطبقها حتى هنايا، مثلا 20 ناقص 40 هي ناقص 20، و50 ناقص 40 هي 10، وناقص 20 على 10 هي ناقص 2. راه دائما غيبقى نفس la pente. هنا كنهضرو في هاد الحالة اللي كيكون عندك linéaire. Donc construire la courbe de demande. هنايا كما كنشوفو نبدل على la courbe ديال l'offre. اذا قلنا relation décroissante، كيجي هابط. بالنسبة ل l'offre شفنا كيجي طالع. اذا هو l'offre. L'offre كيفاش كنمثلوه؟ هو هذا، هو كيجي كرواسون طالع مع le prix. Mais بالنسبة la demande كيجي هابط décroissante. اذا هنا كما كنلاحظوا ان كل ما ال prix نزل، كل ما la quantité كتزيد. اذا غادي يكون هذا اخر يعني axe بالنسبه لهاد la séance، وان شاء الله حتى la séance الجايه باذن الله.